هنا المانجو ده بقت ايه، هنجففها ازاي؟ بقوم واخد عندي المانجا اللي هي الزبديه، ما تبقاش طريه يا جماعه، ها تبقى ماسكه نفسها كده حلو، تقوم واخدها كده اهوت عشان هنجفف المانجا. احلى حاجه في الدنيا كل المانجا المجففه ديت، والله ودعنا حاجه محترمه قوي. موضوع برضو معتمد على ايه؟ على الشمس. لو عايزه تجففي في الفرن المانجا دي، جففيها في الفرن بس على درجه حراره كام؟ 50. هقول لك ازاي. مانجا الزبديه على فكره اللي بتبقى ناشفه شويه دي سكر، صدقيني يعني. لان لو انا جبت مانجا طريه مش هينفع، اي صعبه هتبقى تتجفف صعب. قشرنا، بعد ما قشرناها بقى نشيل القشر بتاعنا، بعد كده بنقوم واخدين عندنا كده اهو، شرايح ازاي شايفه الشريحه ازاي عامله ازاي، دي المانجا اللي احنا هنجففها، هنقطعها شريحه وشرايح قدامكم اهيت، كل حته في المانجا بناخدها ونقطعها شرايح زي اللي قدامكم ديه، واحده واحده كده، خلي ايه الشغل بتاعنا على الرايق كده كده. بص ما تاخد الزبديه، الزبديه غير اي مانجا، الزبديه عايزه تقطعيها قطعيها كده كده، ما تقطعيش من هنا، هي البذره كده بتاعتها، البذره بتاع الزبديه بيبقى كده، فانت لما تقطعيها بتقوم ماسكاها كده وحطاها هنا على الرخامه او على البلانشه وتبدأ تقطعيها شرايح كده. لحد ما توصل البذره وتقوم شايله دي، تقوم حاطاها ايه لفه كده. بنعمل ايه دلوقتي؟ المانجا المجففه. طبعا لو انت عندك الماشين بتاعت التجفيف يا سلام يا سلام، توفر علينا كتير بقى. لكن ايه، هم بيعملوها بره وبيستخدموها بره عشان ما عندهمش شمس، يعني في اوروبا بيستخدموها عشان ما بيبقاش عندهم شمس، احنا عندنا ما شاء الله الشمس، لا مش عايزين حاجه، احنا تمام ان شاء الله الحاجه الطبيعيه عندنا تمام، تطلعي الفاكهه بتاعتك وتحطيها في الشمس من غير لو انت عندك طبعا جهاز هو طبعا بيبقى اكتر تعقيم طبعا، وبيبقى سيفتي اكتر عشان بس نبقى صراحه مع بعض، ولكن عمره ما يطلع الحاجه مجففه زي الشمس. هقوم واخد عندي المانجا ديت، ونبدا نرص ثلاث منجات ما شاء الله، دول اللي انا بقطعهم الكميه اللي انت شايفاها ديت، ثلاث منجات اللي مقطعينهم شرايح.